ألو، هنا مركز شرطة البنات، كيف نقدر نساعدكم؟ عندكم بنت حبوبة تسمع الكلام؟ حلو والله إنها شطورة وأحسن من بنات كثير يجوا هنا القسم. وش اسمها؟ okay، بنجي الحين وبنجيب لها هدية معنا.